هادشي بطبيعة الحال البنات كنقولو غير في خاطري، ما كنقولوش ليه في وجهو. دابا انا خاصني نتهلا في راسي حيت انا دابا حامله، نوسع خاطري، نطلق يدي ونطلق رجليا ونتهلا في راسي ونقاد ماكلتي. الغد ليها البنات مشيت للطبيب، وكي رجعت من الطبيب وانا نقول ليه شوف راه الطبيب قال لي راه خاصك ترتاحي حيت عيانه بزاف وخاصني نولد بالفتيح، وجد لي الفلوس ديال الفتيح. قال لي صافي يكون خير. مشيت عند امي كنجمعنا انا وياها، قالت لي شوفي راه غندير لك السفوف انا cadeau من عندي. ايوا قلت لها بما انك غتقادي لي السفوف cadeau من عندك، شدي هاد الامانة صورتي عليها في الماريو وخبيها. رجعت للدار، من رجعت للدار قلت لي شوف راه خاصك تزيدني الفلوس، راه نعطي لامي وخالتي يقادوا لي السفوف عندهم في الدار باش بلا ما نعذب امك واختك، بارك عليهم ساكن عيانين وتماره، خصك مسكينه خدامه وامك كبيرة في العمر وعيانه عيات، خلي امي اللي تقاد ليا ونيت تبقى الروينه عندهم بلا ما نرونو الدار، راك عارف داكشي فيه تماره التنقية والروينه. انا دارنا راه فيها مرت خويا كاين خواتاتي البنات والعائلة يتعاونوا، ونيت الروينه كاملة كيف ما قلت لك تبقى تما. السيد فرح وعاجبو الحال، قال لي صافي كون على خاطرك. صافي وليت انا الريال اللي عطاه ليا كنديه لامي، كنقول شدي ديري في الماريو صورتي عليه. بقيت بحال هكاك البنات، الريال اللي عطاه ليا كنديه لامي كنسورت عليه، حيت فعلا انا غنولد بالعملية، وحتى با مسكين الله يكثر خيره وامي ما قصروش عاونوني. المراة الا بغات تمشي تولد خصها تكون حاطه فليساتها تحتها، حيت ما كتعرفي شنو يوقع، يقدر يبغي يزيدوك الدم، ايه مصا الصحة والسلامة، ولكن راه الفلوس راه ضروريين هما كلشي. الانسان ما يبغي يمشي يولد خصو يكون جامع اركانيه، مسورت بيتو، ويرد البال وما يعرف راسو فين كيحط رجليه، ماشي غير غادا مدرمه هكاك وصافي. حيت انا نفيسة انت غتكوني في السبيطار والبيت راه محلول. المهم راه الخبر في راسكم. كاين شي عيالات كنشوفهم الراجل فين ما يعطيهم شي ريال، انا قديت به الطلامط، انا شريت به كوكوط، انا شريت به ما عرفت شنو. لا اختي الراجل ما كنفرشوش ليه الريال اللي كيعطيه لينا، كنديروه تحتنا كنخبيوه النهار المعلوم، حيت الدنيا كدور وما كتعرفي الايام اشنو كتخبي ليك. ضروري المراة يكون فليسات تحتها. جا النهار المعلوم اللي ولدت فيه، جاو عندي للسبيطار كاملين كيتشاراو، شي كيجري من هنا شي من لهيه. جات عندي امي حتى هي غمستها، جات جلسات حدايا حيت كيبانوا ليا كيدوروا في عينيهم، وانا نغمز امي قلت لها شوفي انا عطيك دمي فواطي، ابعد بركاسه سيري كتشتفي ليها جريه وحده لوحي ليها، ماشي تقمشي عليا تمشي تلوحي ليهم في البركاسه اللي حدا الباب، لا تعرفي تشدي طاكسي. قلت لي كوني هانيه بنيتي، وداكشي اللي كان، غير هما خرجوا مع الباب وانا نعطيها داكشي. مشات امي كتجري، مشات امي لحد داكشي ورجعت عندي. وصلت للسيارة ديال العشية وهي تجي عندي عكوزتي وبنت خالته اللي هي ليلى، وهما يقولوا لي ايوا عطينا الفوط ديالك وحويجاتك ديال الدم نصبنوهم ليك. قلت لهم ايوا راه عطيتهم لامي داتهم صبناتهم، الله يجازيكم بخير، ونيت ما نعذبكمش داكشي راه شوية كيعيف والقليب عندكم على قد الحال. قدات امي الغرض، قالوا لي امتى هادشي، حنا ما شفناهاش، ياك هي مشات قبل منا في النهار. قلت لهم لا راه جات عندي قبايله قبل منكم وداتهم. قالوا لي ولاو يا البنات الالوان كيتبدلوا فيهم، كيحماروا وكيصفاروا ويخضاروا، الهضرة مشات ليهم وبقاو كيتغامزوا ما عارفين ما يديروا. خرجت من السبيطار ورجعت لداري، رجعت عند راجلي ودار عكوزتي. رجعت للدار جبت امي جلسات معايا وجده، قلت لهم يلاه حضيو ليا القناة، وهي تقول لي جده شت هاد ليلى تبقاي جالسة عليك هنايا، ايوا لعبي ليا اللعب مع اختنا، ياك ولدتي وساليتي. عرفتوا البنات كل ليلة كنت كنسمعهم ناعسين في الصالون هي وعكوزتي وبنتها، كيبقاو تي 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 كيتحدثوا، كيقولوا مساكن هاد المسكينة كاع ما عارفه، ايوا هادي الوقيته اللي نضربوا ضرباتنا راه النفاس هذا. انا في داك الوقيته كنت عرفت طبع راجلي مزيان، كنا انا وياه بحال السمن على العسل، كنت حافظه ليه طبعو وحفظت ليه صواريه وعرفت شنو كيبغي وما كيبغيش، ولكن ما كنتش كنبين حداهم، ولكن هما راه كانوا كيشوفوه كيتعامل معايا مزيان. قالوا الله السيدة سيطرات لينا على الولد، صافي طارت، خاصنا نديرو معاها اللازم. كانوا يا البنات غير حاطين عينيهم كيقلبوا غير ما يشدوا فيا، وانا كنت راده البال وعارفه راسي شنو كندير، حتى انا حافظه صواري. امي كانت عندها واحد جارتها بحال اختها، الدمعة كيطيحوها بجوج، وهي عندها مع هادشي ديال الفقيان، وهي تعاود ليها امي اللي كاين. قالت لها شوفي ليا شي فقيه يكون خطير كيهز الخط. قالت لها هي راه كاين فلان طيارة. قالت لها ما عندك مناش تخافي، سيري عنده. قالت لها واخا عطيني نمرتو. عطاتها نمرتو، عيطات ليه امي في التليفون وشرحات ليه الامور كي دايرة. قالت ليه شوف نبغيك تكون واجد، راه غنتهلاو فيك، راه ما خصك حتى شي خير، المهم نعيط ليك تكون واجد ما تخويش بيا. كيضحك حتى هويا، قال لا انا مع الخدمة الله اودي لالا نهار كبير هذاك انا معاك. دخلت البنات ندوش ودخلت معايا حويجاتي، غير دخلت دازت واحد 2 دقائق وانا نطلق واحد الغوته يا البنات، ربي اللي خلقني، وانا نطيح واحد القرعة ديال الزاج وقص بها شوية من رجليا، زعما راني سخفت. وهي تدخل عندي ليلى كتجري، مالكي مالكي، وانا نقلب عيني وبديت كنخرج في الكشكوشه، كنقول لها ليلى شوفي راه خادمين لك في العتبة ديال الباب، ساحرين لك، موقفين لك الحال، الا ما شتيش اللي خدم ليك راه ما عمركي غتزوجي. وانا نفتح عينيا كنشوف السيدة تشوكات. صافي عيطات عليهم، حضروا كاملين راجلي واختو هذا وشدوا فيا وداوني لبلاصتي، وانا كنتماوت عليهم، درت راسي مطيحيني العظام. صافي كيف فقت قلت لهم شنو واقع؟ قالوا لي شنو قلتي وشنو قلتي؟ قلت لهم انا. قالوا لي راه انت اللي قلتي هاد الهضرة. قالوا لي ايوا عاودي لينا شنو وقع. قلت لهم انا راه دخلت كندوش في امان الله، شوية شفت في المراية وانا نحس بشي حد صرفقني، صافي تطحت وما بقيتش عاقلة على راسي هادشي اللي وقع. عرفتي بقاو كيشوفوا شي فشي، قالوا ويلي السيدة واقيلا ولات مسكونة، داكشي اللي كيهضر فيها واقيلا الجواد. بسم الله الرحمن الرحيم. عرفتي اللوان في وجههم تبدلوا، ولاو شي كيشوف شي وغير كيسميو الله. قالت لي عروسي واقيلا بنيتي تضربتي. قلت لها واخالتي ما عرفتش، انا ما فهمتش مزيان في هادشي. قلت لها راه داكشي اللي بان ليا راني قلتو، وانا الصراحة موالفه كنطيح في دارنا، كنت مرة ولكن شحال هادي ما طحت، هذاك الشيء من كنت بنت. شافت فيا وخرجت عينيها، قالت لي لا بجوادك كالاك. قالت لي راه ديك الهضرة اللي قلتي ليها راه كاملة صحيحه، راه فعلا كانت عندها صحيبته يمشيو ويجيو هي وياها، المهم داكشي كامل اللي قلتي صحيح. تقول لها خالتي اش بان ليك، راه كاين واحد السيد بحال وجهكم، راه نقدر نعرفوك عليه، نسول لك عليه، راه يقدر يعاونكم تفكوا ليها مسكينه هادشي. ما يمكنش تبقى السيدة بحال هكا حياتها كاملة، ويلي ايوا الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق في اللي كيادي. قالت لها ليلى ايوا فكري في الفرصة اللي قلت لك، اش بان ليك، راه السيد راه باقي باغيك، اجي نعرفك عليه. قالت لها فاطمة الزهراء صافي واخا عرفيني عليه، نجربوا ما خاسرين والو. جا النهار المنتظر، مشاو تلاقاو معاه في قهوة، مشات هي وصاحبتها عنده، صاحبتها ليلى، تلاقات مع السيد، عجباتو، تفاهموا، وصاحبتها ليلى مازال طامعه انها غتزوج محمد. كانت فرحانة بزاف وهي كتعرف صاحبتها فاطمة الزهراء على ولد عمتها. قلت ليها راه واحد بنت جيراننا راه وقع ليها نفس البلان اللي وقع لبنيتك خالتي. قلت لها راه اش غادي نقول لك، راه عرفتي كلشي طايح في الدار اكثر من نايض، وكلشي كينطق، عرفتي، وجبتوا لي هذاك الشيء كيف ما هو، راه السيد راه مضمون على حسابي. وهي تقول لي كوسي وصافي نجيبوه، علاش ما نجيبوهش؟ قلت لها شوفي راه ما كيتشرطش. قالت لي وصافي المهم غير راجلك ما خاصوش يكون في الدار، نشوفو كي نديرو. وهي تقول لي شوفي راجلك راه خدام غدا مع 10 ل9، المهم ما غاديش نقولوا حنا الخدمة ديال الراجل فين، المهم مصلحة معينة، المهم غادي تعطل داك النهار هذاك في الخدمة. وهي تقول لي يلا عطيني النمرة ديال السيد. قلت لها ايوا بلاتي انا راه ما عنديش النمرة، بلاتي نعيط لك لجارتنا تصيفطها ليا. عيطنا على جارتنا صيفطاتها ليا، وانا ندوز ليها المكالمة من تليفونها نيت. هضرات معاه وهي تقول ليه راه شكرات ليا واحد السيدة، راه شنو عندنا. قالت لها راه قلت ليا شنو. قال لها هي مرحبا. قالت له شوف راه هادشي عندنا في الوقت الفلان فلاني وما تعطلش علينا، الطاكسي حنا نخلصوها لك، راه ما يخصك حتى خير معانا، كون هاني، غير جي جيب ال matériel ديالك وامورك ومرحبا بك. هو ما كتعاود غير الصلاة على النبي، كوني هانيه لالا، الوقت اللي درتي معايا نكون عندك. صافي وصل الوقت، جا السيد جلس السيد واحد البانيو فيه الماء، هز تسابيحو بارك كيتمتم، مسرح كارطاتو وبارك كينطق ليهم. مشيت انا داك الساعات كنت موجده الكيكه الحلوة الحرشه، ما خليت ما وجدت وحطيت طبيله. ايوا هو يقول لي السيد ايوا حطي لينا. قلت ليه السي خويا راه تتنضي لينا الشغل، كمل بعدا. قال لي لا حطي لينا، وغتحطي لينا هنايا في هاد القنت جوادي تشهاو يشربوا داك القهوة واتاي وداك الخير اللي حطيتيه هنايا. قلت ليه صافي ما يكون غير خاطرك، وداك الشيء اللي كان السيد داكشي حتى انا على والي وسالي وحطيته له في البلاصة اللي حبات خاطرو. صافي بدا كياكل شوية وهما ما كلاوش، غير فاتحين عينيهم كيتسناو ينطق يهضر. وانا نقول لهم ايوا كولوا كولوا حتى نتوما. قالوا لي لا ما قادينش. لا قلت لهم والو تاكلوا. هو تقرع عليهم واحد التقريعه، خرج عينيه قال لهم ضروري تشربوا اتاي. وانا داك اتاي البنات كنت منضيه فيه الشغل، دايرة فيه المسائل المعلومة. هزوهم هذاك اتاي بقاو كيشربوا فيه. هو بطبيعة الحال ما شربش اتاي، شرب من القهوة ما فيها والو. شربوا داك اتاي ما عاودوش وراه الهضرة. قالوا له صافي ما يكون غير خاطرك. بدا كيقول لهم شوفوا راه جوادي بغاوكم تشربوا الكاس كامل، كولوا شربوا. كياكلوا وكيشربوا البنات. ايوا يا البنات غير بداو كيشربوا في داك اتاي غيبوا، ما كاين غير قولها وضحك عليها، قولها وضحك عليها وترفعوا والنشاط لعلك ترضى. صافي يا البنات حتى ترفعوا مزيان. امو كانت لابسه لك واحد القشابه طلعتها حتى الحزام، اختو لابسه واحد التريكو عنده الصداف فتحات لك الصديفات. مهم بنت خالته حتى هي قفضات. ايوا السيد عجبو الحال كيتنغم ليك غير بلاتي، كيشوف يطلع ويهبط. انا كحست اللور شديت فيديو بديت كنصور، بقيت كنصور داكشي، ها اللي كيعض هنا، ها اللي كيقيس هنا، ها اللي كيرشق هنا. المهم القضية كانت عندهم زاهيه البنات. المهم كانت الجلسة حميمية كيف ما بغاو الناس ترفعوا صافي ناشطة القضية دوب. فيلميتي يا البنات داكشي مزيان، هزيتو صيفطو لراجلي في الواتساب، قلت ليه شوف نقول لك جوج كلمات، انا تزوجت بك على اساس عائلة محترمه ورجل محترم، من ولات عندك دار الدعاره هنا ما بقى عندي ما ندير معاك. ايوا يا لاله جالك السي معاد كيتمختر في جلايلو، شد لك اختو عطاها من الخا ديال العصا هي وبنت خالته، قتلهم عصا، خلط ليها العينين مع الفم، بوطهم بالمزيان. صافي جرى البنات على بنت خالته، شاد اختو حتى هي دخلها البيت، قال سيري تنسالي ونتفاهم معاك. هو يدور لمو قال لها ليا الحاجة، منين حاجة وريني يلا هي المسخوطه انت اللي دايرة هاد المنكر، بلاص ما تنيهم انت اللي جامعاهم، والمراة اللي بلت تقول ليا لاله العيالات وفرطتي في خيرنا، هادي هي المراة جايبه ليا هاد الشواف لهنا ودايره ليا هاد الفضيحة، اش هاد الكارثة، دعيتك الله كيف ما حشمتي بيا وشوهتيني وطيحتي ليا الراس، فين نعطي راسي دابا انا شنو ندير، اش ندير في راسي، نقتلكم وندخل الحبس. قالت ليه وشكون قال لك وشكون قال لك مالنا، والسيدة باقا منغمه كتغوت وشوية الدور كي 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 باقا مرفوعة كتضحك. اختو حتى هي دار قلب عليها ما لقاهاش، لقاها طارت مشات ورا بنت خالتها. صافي بقى كيتحلف عند مو دار عندي انايا، قال لي شوفي جمعي حوايجك هزي بنتك وزيدي حدايا، قال لي باليمين واش غنباتو في هاد الدار، ايوا داكشي اللي بغيت انا خويا. صافي هزيت البنات حويجاتي وحويجات بنيتي وكاع داكشي اللي عزيز عليا على خاطر. صافي مشينا باتنا عند دارنا معززين مكرمين، كنغمز انا في امي وجده كنقول لهم ما تسولوا ما تهضروا ما تتكلموا. صافي دار السيمان وحنا جالسين عند دارنا، تقلب ليا على الكرا، مشى يا البنات هز بيت نعاسي كله. وكاع داك الفراش اللي كان شاري الدار ما قدرش يخرجهم منها، حيت ما يمكنش يكري ليهم يصرف عليهم، واصلا هو صافي كره داك الدار ما بقاش باغيها. صافي البنات هز داكشي كامل، وهي تقول لي لا وليدي، وبقات كتطلب وترغب عليه، كتهبط ليه على رجلو، قالت له راه مرتك هي اللي ضحكات علينا وهي اللي دارت هادشي. قال لها مرتي فين كتعرفو؟ وهي تقول ليه كتعرفو. درت عنده انايا قلت له انا ما كنعرفوش، وهي تقول له قلب تليفونها، قلب تليفوني انا ما لقى والو. قال له اري نقلب تليفونك نتيا، قلب تليفون امو وهي تلقى راسها راه هي اللي معيطات ليه، نسات هي راه النمرة راه دازت من تليفونها. صافي البنات كانت هذه هي القصة ديالي، كانت هذه هي حرب النساء ديالي مع عكوزتي. الا كانوا هما ثلاثة ديال الدماغات وحرقانين، انا راه دماغ واحد، وريتهم العيالات الحرات اش كادين. بغاو يفرتكوا ليا داري وعشي فرتكتكم كاملين. صافي البنات منين كرا ليا فرش ليا الدار كاملة، عشت انا وياه الحمد لله. دابا راه عندي مع ثلاثة ديال الوليدات، عايشه معاه الحمد لله، معززه مكرمة، ما خاصني حتى شي خير. امو كيهضر معاها غير فكا في العواشر ولا شي عيد بالتليفون. المصروف ما كيصرفش عليهم لان اصلا الدار ديالنا ماشي كارينها، وهي كانت عندها la retraite ديال راجلها الله يرحمه، وباقي كتجي هذاك الشيء باش عايشين. وختو اصلا راه خدامه.